السلام عليكم، مرحبا. اهلا وسهلا، اهلا باشمهندس، اهلا. شكرا كثير على الدورة هذه، قصدي كانت استفادة كويسة وممتعة. كان في نقاط غايبة علي، أفكار مش مرتبة، بس الحمد لله من خلال تطبيق البروجكتات استفدت كثير من الدورة هذه، وإن شاء الله نقطة بداية هذه للدورات أخرى إن شاء الله معكم إن شاء الله.